على في هاد لا ديمونستراسيون هادي نحاولو نشوفو كيفاش نستوكي دي دوني في لا باز دوني ديال التليفون. دونك en utilisant la base de données SQLite. Donc c'est une base de données supportée GAF les systèmes Android. D'accord. Donc on va refaire l'exemple de la démonstration précédente. ولكن غادي نشوفو دونك الحصة اللي دازت شفنا كيفاش نبارسيو واحد لو كود جيسون ونعمرو به الاري ليست. داكور. دونك في هاد لا سيونس غادي نشوفو كيفاش نقرا دي دوني من واحد لا باز دوني ديال التليفون، باز دوني اس كيو ال لايت. داكور. ونافيشي لي دوني اللي عندي تماك. دونك هنا بالنسبه لو برينسيپ اون فا غاردي لو ميم برينسيپ اللي خدمنا به بلا بروغراماسيون ويب كوتي سيرفر باش كنا نقدروا ناكسيديو لون باز دوني. دونك كانوا عندنا دي انترفاس غرافيك الى عقلتو ياك، كنا كنديكلاريو لي تريتمون ديالنا في واحد لا كلاس، وعاد كنكري واحد لا كلاس داتا اكسس اللي هي غادي تاكسيدي لا باز دو دون. داكور. دونك حتى هنايا اون فا غاردي لو ميم شيما الا بغيت تقول، بمعنى في شاك ابليكاسيون اللي غادي ناكسيدي فيها لا باز دوني غادي نكري واحد لا كلاس داتا اكسس. داكور. دونك هنايا هاد لا كلاس داتا اكسس كيما غادي نشوفو سي اون كلاس كي دوا هيريتي مع هاد لا كلاس هادي اس كيو ال لايت اوبن هيلبر. دونك وهنايا عندي دو ميثود اللي خصني اوفر رايدي. دونك بحيث غادي نهيريتي من هاد لا كلاس جو دوا ريديفينير جوج ديال لي ميثود اللي هما الاون كرييت داكور والاون ابجريد. دونك في الاون كرييت شنو كنديرو لي روكيت اللي غادي نكرييو بهم لي طابل ديالنا. داكور. وفي الاون ابجريد دونك هادي سي اون ميثود اللي لابيل ديالها كيوقع الا بدلتي لا فيرسيون ديال لا باز دو دوني. دونك هنا اون جينيرال كنديرو فيها دروب تيبل، بمعنى كتمسح هادوك لي طابل اللي كريتي، بحال في الحاله ديالنا دروب تيبل اف اكزيست لا طابل هي كونتاكت. داكور. دونك اون بليس غادي نحتاج نكريي لي ميثود، جوج ديال لي ميثود كيما شفنا في لا بروغراماسيون ويب في بي اش بي. غادي نحتاج واحد لا ميثود اللي غادي تبدا اكزيكوتي لي ميزاجور، سيتادير هاد لا ميثود هادي غادي نبقى نعيط لها اشاك فوا بغيت نعمل الانسيرت ولا الابديت ولا الديليت. داكور. وكاينه واحد لا ميثود اللي غادي تريتورني ان كورسور، وهاد لا ميثود اللي غادي تعمل اون سيليكسيون، بمعنى غادي تقرا من لا باز دو دون. داكور. دونك هذه هي لا ستركتور ديال لا كلاس داتا اكسس. نعاود شنو فيها. دونك خصها تيريتي من اس كيو ال لايت اوبن هيلبر. داكور. فيها الاوفر رايد ولا لا ريديفينيسيون ديال جوج ديال لي ميثود اللي هما الاون كرييت والاون ابجريد. دونك نتوما عقلوا في الاون كرييت هنا كتكريو لا روكيت، كتكتبوا لي روكيت ولا اللي غادي يكريو لك لي طابل ديالك. دونك بحال في هذه الحاله هذه كرييت غير روكيت وحده واكزيكوتيتها هنايا. داكور. هاد لا روكيت غادي تكري لي هاد لا طابل كونتاكت مثلا. داكور. وفي الاون ابجريد كيما قلنا عملوا دروب تيبل اف اكزيست، سيتادير مسحوا هذوك لي طابل ديالكم. سينون لي زوتر ميثود اللي خصكم ضروري تكريهم اللي هما ميزاجور وسيليكسيون. دونك ميزاجور ما غادي ترد والو، دونك سي اون بروسيدور غادي ما كترد والو فويد. داكور. وسيليكسيون غادي ترد لي ان كورسور. دونك انا غادي نعرف دابا في لا كلاس تريتمون ديالي الا بغيت نيكزيكوتي شي روكيت دو ميزاجور غادي نعيط لداتا اكسس بوين ميزاجور. الا بغيت نيكزيكوتي واحد السيليكسيون غادي نعيط لداتا اكسس بوين سيليكسيون. خاطر علاش قلنا بوين؟ خاطر هادو سو سون دي ميثود ستاتيك كيما كتشوفوا هنا. ها هي سيليكسيون سي اون ميثود ستاتيك كي روتورن واحد لو كورسور. داكور. وميزاجور حتى هي سي اون ميثود ستاتيك، ها هي اللي ما كتروتورني والو. دونك هادي فويد. دابا المشكله فين كتبقى لنا، وهي بحيث كنبغيو نتكونيكطاو، لان لاحظ معايا مزيان كو سوسوا في الميزاجور ولا السيليكسيون شنو كنعمل واحد لانستونسياسيون من هاد لا كلاس داتا اكسس. داكور. دونك الا شفنا هاد داتا اكسس شنو كتاخد، دونك في الكونستركتور هنايا باش تانستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس خصك تعطيها الكونتكست. داكور. الوغ الكونتكست ما نقدرش ناكسيديرو في اون كلاس عاديه الا بغيت تقول. دونك نقدروا ناكسيديو الكونتكست ديال لابليكاسيون في وسط واحد لاكتيفيتي، مي اون كلاس ما تقدرش تعمل في وسطها جيت ابليكاسيون كونتكست كما كنا كنعمل. داكور. دونك ولهذا شنو غادي نعملو؟ اول حاجه غادي نكريو واحد لا كلاس هنايا اللي غادي تروتورني الكونتكست ديال لابليكاسيون. دونك سي اون كلاس ها هي سميتها اللي بغيت. دونك انا سميتها جلوبال ابليكيشن. خصها تيريتي من هاد لا كلاس ابليكاسيون
اندرويد. دونك هنا ديكلاريت واحد لوبجي كونتكست شفتوه سميتو اب كونتكست ديكلاريتو ستاتيك. وفي الاون كرييت ديال هاد لا كلاس هادي شنو كنعمل؟ دونك ديكلاريت واحد لا ميثود اللي سميتها get context ولا get app context. شنو كتريتورني؟ كتريتورني الكونتكست ديال لابليكاسيون. داكور. الكونتكست ديال لابليكاسيون هو اللي غادي نستعملو باش نانستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس هادي اللي هي الداتا اكسس. داكور. دونك اول حاجه قبل ما نكري الداتا اكسس نورمالمون جو دوا كريي. دونك الا بغيت تدخل هذه هي ليطاب واحد، خصني نكريي واحد لا كلاس كي روتورن لو كونتكست دو لابليكاسيون. داكور. دونك ها هو ديكلاريت داك الفاريابل سميتو اب كونتكست. دونك سي اون فاريابل ستاتيك ها هو سميتو اب كونتكست ولو تيب ديالو كونتكست. فهمنا؟ وباش اوفررايديت هاد لا ميثود اون كرييت ديال لا كلاس جلوبال ابليكيشن شنو عملت؟ عيطت لواحد لا ميثود. داكور. اللي سميتها هي انا get application بلوتو. دونك هاد لا ميثود get application context دونك هذه هي اللي كتريتورني الكونتكست ديال لابليكاسيون. داكور. ستوكيتو في هاد الفاريابل هذا. داكور. دونك ولا ميثود get app context شنو كدير؟ كتريتورني الكونتكست ديال لابليكاسيون. دونك هادشي اللي كاين. دونك غادي نكري واحد لا كلاس كي فا روتورني لو كونتكست د لابليكاسيون. علاش؟ دونك كيما قلنا علاش لحقاش فهاد جوج ديال لي ميثود اللي هما الميزاجور والسيليكسيون كنحتاج نانستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس داتا اكسس اللي كرييت اللي كتيريتي من هاد. دونك الا بغيت نانستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس خصني نعيط الكونستركتور خصني نعطيه كونتكست. داكور. الوغ كو انا فوسط واحد لا كلاس ما رانيش فوسط واحد لاكتيفيتي باش نقدر نعمل جيت ابليكاسيون كونتكست. شنو عملت؟ كرييت واحد لا ميثود سميتها جيت اب كونتكست فوسط واحد لا كلاس اللي سميتها جلوبال ابليكيشن. دونك هاد لا كلاس جلوبال ابليكيشن فيها واحد لا ميثود جيت اب كونتكست اللي كترد لك الكونتكست ديال لابليكاسيون. داكور. سيتادير في الاون كرييت ديالها شنو عملت؟ هاد الفاريابل هذا اللي غادي نريتورنيه ستوكيت فيه الكونتكست ديال لابليكاسيون. دونك جيت ابليكاسيون كونتكست هذه كترد لي الكونتكست ديال لابليكاسيون. فهمنا؟ بمعنى الا عيطت الجيت اب كونتكست غادي ترد لي الكونتكست ديال لابليكاسيون. ما ننساش واحد القضيه راني كاتبها لكم هنا في لو كور او نيفو دو فيشي manifest.xml غادي ناجوتيو هاد السطر هذا. داكور. بمعنى في لو كا ديالي هنايا نرجعوا لابليكاسيون ديالنا هنايا هانتوما كما كتشوفوا جلوبال ابليكيشن ها هي كتريتورني لي الكونتكست ديال لابليكاسيون. ها هو هادي هي لا ميثود. داكور. ولكن او نيفو ديال لو فيشي مانيفيست شنو زدت هنايا؟ زدت واحد لاتريبيو نيم من لابليكاسيون ديالي. شنو عطيتو هنايا؟ عطيتو الباكيج. داكور. باكيج فين راني خدام بوين السميه د لا كلاس اللي كرييت اللي هي جلوبال ابليكيشن هادي. بما غادي نعطيه هاد الباكيج هذا كامل ونزيد له هاد لا كلاس هادي. داكور. دونك كيما قلنا هاد ليطاب هادي هي اللي غادي تعاونني باش نقدر نريتورني الكونتكست ديال لابليكاسيون. علاش؟ خاطر بحيث كنبغي انستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس داتا اكسس باش نعمل واحد لا ريكيت. داكور. دونك خصني الكونتكست ديال لابليكاسيون. الكونتكست ديال لابليكاسيون ما نقدرش ناكسيدي له فوسط واحد لا كلاس بغيت ابليكيشن كونتكست. دونك داكشي علاش كرييت واحد لا كلاس اللي فيها واحد لا ميثود ستاتيك اللي كترد لي الكونتكست ديال لابليكاسيون. داكور. واخا نرجعوا للداتا اكسس ديالنا ونشوفوا الداتا اكسس دابا شنو فيها. دونك داكشي اللي هضرنا عليه زائد ميزاجور مع سيليكسيون. لاحظ معايا مزيان هنا شنو كنريتورن لينا باش نانستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس باش نقدر نيكزيكوتي واحد لا ريكيت. داكور. خصني الكونتكست ديال لابليكاسيون. دونك داكشي علاش هنا باش انستونسيت بنيو داتا اكسس عيطت لا ميثود get app context اللي كاينه في لا كلاس جلوبال ابليكيشن. فهمنا؟ دونك هذه هي ليطاب الاولى فين ما يكون عندكم واحد لابليكاسيون اللي غادي تاكسيديو فيها لا باز دوني اس كيو ال لايت اندرويد. شنو غادي تعمل انت؟ غادي تكري واحد لا كلاس صافي كي فا روتورني لو كونتكست دو لابليكاسيون. لا كلاس هي خصها تيريتي من ابليكيشن ديال اندرويد وكري واحد لا ميثود اللي كترد لك الكونتكست ديال لابليكاسيون. داكور. ومن بعد قلنا غادي ترجع لو فيشي مانيفيست وغادي تزيد هاد لاتريبيو نيم لابليكاسيون ديالك كديكلاري فيه
الباكيج فين راك خدام بوان 600 ديال لاكلاس. تفهمنا؟ دونك دابا هاني الداتا اكسيس تهنيت منه. شنو غادي يبقى لي؟ غادي يبقى لي واحد لاكلاس اللي نديكلاري فيها لي تريتمون ديالي. تفهمنا؟ دونك غادي نرجعو لهنا. دونك انا اون جينيرال غادي نحتاج جوج ديال لي زاكسيون، ياك غادي نحتاج نطريتي اجوتي، ياك اجوتي ديستيناسيون، غادي نحتاج نطريتي ليست دي ديستيناسيون لا افيشي لي ديستيناسيون. فهمنا؟ دونك هنشوف هانتوما غادي نعمل واحد لو تيست باش يبان لكم على ايش كنهضر. هانتوما اجوتي غادي ناجوتي واحد لا ديستيناسيون، هذه هي الانترفاس. خصني ندخل لو نو ولا دات ديالها ولا فوتو. لا فوتو غادي نكتب غير السميه، داكور، غادي نكتب غير السميه ديال لا فوتو، ولا فوتو غادي نستوكيها هنايا. كان عندي نورمالمون امستردام باري وفينيس. دونك ديجا فينيس راني سجلتها، غادي نسجل مثلا باري. دونك غادي نجي لهنا نكتب لا ديستيناسيون هي شنو؟ باري، داكور. لا دات مثلا نكتبو سبتمبر مثلا 2021. وبالنسبه لافوتو دونك خصك تكتبها كيما كتبتها هنا، لحقاش باش غادي نقراها غادي نقرا السميه ديالها من الداتا بيس، ولكن باش غادي نشرجيها خصني نشرجيها مع الدراوه بلا. داكور. دونك هنايا ليماج ديالها هي باغي بلا اكستونسيون، صافي، بلا ما نكتبو ليكستونسيون. غادي نعملو اجوتي ديستيناسيون. دابا الا رجعت نافيشي لا ليست ديال لي ديستيناسيون، ها هي افيشي ديستيناسيون. دونك خصني نجبر فينيس مع باغي لحقاش فينيس ديجا كريتها، داكور. ودابا اللي كريت هي باغي. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا هنايا، دونك فينيس ديجا كريتها ودابا تكريات باغي. دونك شنو غادي نحتاج دابا؟ مازال دونك غادي نرجعوا لاكلاس تريتمون. غادي نحتاج جوج د لي ميثود، وحده اللي كتاجوتي، ياك، دونك غادي تيكزيكوتي ميزاجور، وحده اللي غادي تقرا، دونك غادي تاجوتي سيلي، غادي تيكزيكوتي سيلي سيليكسيون، داكور. دونك نرجعوا لهنا، نرجعوا لاكلاس تريتمون لان تبع معايا الشيما هنا. دونك سي لا ميم لوجيك اللي خدمنا بها لاكسي لي باز دوني في البي اش بي. كنا كنكريو الداتا اكسس ومن بعد كنا كنكريو واحد لاكلاس ديال لي تريتمون. دونك غادي نرجعوا لهنا شوفوا لي تريتمون ديالنا. دونك قلنا التريتمون غادي نحتاج جوج د لي ميثود، ياك. دونك ها هي تريتمون غادي نديكلاريهم ستاتيك. وحده اجوتي ديستيناسيون، شنو غادي نعطيها؟ لو نو معايش مع لا دات مع لا فوتو، وهي غادي تعيط الميزاجور اللي كاينه فاين في الداتا اكسس. وشنو غادي تاجوتي؟ غادي تاكزيكوتي انسيرت انتو ديستيناسيون فاليوز وتعطيها هاد لي 3 بارامتر، داكور. دونك لا دوزيام انترفاس كنحتاج نافيشي فيها كاع لي ديستيناسيون. دونك انا سميت لا ميثود ليست ديستيناسيون. شنو كتريتورني هادي؟ كتريتورني ان كورسور. نتوما تقدروا ديروها كتريتورني واحد اراي ليست ديال لي زوبجي، لان باش غادي نمشي للانترفاس ديال ليست باش نافيشي في الريسايكلر فيو. قلنا الريسايكلر فيو ديما كتبازا على واحد الاراي ليست. الحصه اللي دازت شفنا هذاك الاراي ليست عمرناه من الجيسون. دابا الاراي ليست غادي نعمرو من لاباز دوني بواحد الكورسور، داكور. دونك قلنا جوج ديال لي ميثود، وحده اجوتي، ياك، وحده ليست سميتها ليست ديستيناسيون. دونك نشوفوا اجوتي دابا. هانتوما رجعوا للشيم. دابا لاكتيفيتي غادي تعيط لاجوتي، واجوتي غادي تعيط للداتا اكسس، والداتا اكسس غادي تانسيري في لاباز دو دوني. واخا نرجعوا للانترفاس ديال اجوتي. الا شفنا الانترفاس ديال اجوتي، هانتوما شوفوا معايا مزيان. دونك شوفوا معايا لاكتيفيتي هنايا.
دونك هنا فيها ثلاثة ديال لي زون دو تكست وواحد البوتون. داكور دونك ها نتوما. دونك باش نتعامل مع هادو باش نبروغرامي كنتبع لا ميم لوجيك اللي كنعرفو اللي تعلمنا. دونك اول حاجه شنو كنديكلاريو لي زوبجي غرافيك، غادي نحتاج نمانيبيولي ثلاثه ديال لي زيدي تكست، غادي نقرا منهم لو نو ولا دات ولا فوتو، وواحد البوتون باش بحال نكليكي فيه نعمل اجو اجوتي. داكور دونك لا دوزيام ايتاب كنلي لي زوبجي غرافيك لي زيليمون غرافيك اللي ديكلاريت في اللاي اوت هنا. دونك هنا شاك في اللاي اوت ديال اجوتي غادي تشوفوا شاك اليمون هنايا بحال هذا مثلا، كل واحد عطيه واحد الايد، هذا نو وهذا دات دي وهذا فوتو. باش نريكوبيريهم لا ميثود هي find view by id. دونك find view by id يعني ريكوبيريت لو نو، داكور، ريكوبيريت لا دات دو نيسونس، ريكوبيريت لا فوتو. تفهمنا؟ وبقى لي البوطون اجوتي حتى هو ريكوبيريتو r.id.add لحقاش اليد اللي عطيت للبوطون عطيتو اد. صافي دابا غادي نطريتي الكليك على البوطون. دونك ها هو بوطون اجوتي، غادي ناسوسي له واحد ليكوتور. دونك سيت اون كليك ليستنر وغادي نعطيه ايكوتور جديد اللي هو واحد لوبجي. داكور اللي فوسطو خصني اوفر رايدي واحد لا ميثود اللي هي الاون كليك. دونك في الاون كليك شنو غادي نعمل؟ قلنا غادي نقرا لي فالور ديال هاد لي زوبجي. باش نقرا لا فالور اللي سيزا لوتيليزاتور في لو نو شنو غادي نعمل؟ السميه د لوبجي اللي هي نو بوين شنو بوين جيت تكست بوين تو سترينغ. دونك كاملين ديكلاريتهم sous forme d'une chaîne de caractères. D'accord. ومن بعد شنو عيط لا ميثود اجوتي اللي كاينه فين في التريتمون، كنعطيها ثلاثه ديال لي بارامتر. ومن بعد كنخوي ليه الشون باش بسيت تكست شين فيد سيت تكست شين فيد سيت تكست شين فيد. داكور ها نتوما دابا غادي نتيستيو هاد الانترفاس ديالنا باش تشوفوا معايا. دونك دابا غادي نشوفوا امستردام ياك امستردام. دونك مثلا غادي نقولوا لا دات نعملوا جويي 2021 مثلا، ولا فوتو. دونك غادي نكتب السميه ديالها اللي عندي هنا، دونك امستردام. دونك بلاش اكستونسيون صافي. غادي نعمل اجوتي. دابا نورمالمون راه اجوتات. دابا غادي نمشي باش نشوف واش اجوتات، غادي نمشي ونشوف نيكزيكوتي لا الانترفاس ديال افيشي ديستيناسيون. دونك هي افيشي ديستيناسيون. هانتوما لاحظوا معايا عندي ثلاثه ديال لي ديستيناسيون. دونك هنايا دابا بحال داكشي اللي كنا شفنا في لا ديمونستراسيون اللي دازت. هانتوما بحيث كنكليكيو هنايا كنافيشي لا دات. داكور دونك باري قبيله دخلتها في سبتمبر 2021، امستردام دابا دخلناها في جويي 2021. دونك دابا نتابعوا معايا مزيان. دابا غادي يبقى داكشي اللي شفنا الحصه اللي دازت لو ميم، بمعنى غادي نكريي لا كلاس ميتي ديستيناسيون. داكور غادي نكريي واحد لا ليني ديستيناسيون، داك اللاي اوت ديال اللي كيمثل ستار في الريسايكلر فيو. داكور نرجعوا للانترفاس ديال افيشي ديستيناسيون. عندي فيها الريسايكلر فيو، خصني نليه في ليست ايتم نليه معاياش مع داك ليني ديستيناسيون بحال قبيلات. شنو اللي غادي يتبدل دابا؟ دونك الادابتر حتى هو لا ميم شوز غادي يبقى هو. دونك شنو اللي غادي يتبدل عندي؟ غادي يتبدل عندي الاراي ليست باش غادي تعمر. قبيله عمرتها بالجيسون، سيتادير لا حصه اللي دازت عمرناها بالجيسون. دابا غادي نعمروها باش بلي دوني اللي عندي في الداتا بيس. داكور هانتوما شوفوا معايا مزيان. ديكلاريت الريسايكلر فيو، ديكلاريت الاراي ليست، وديكلاريت الادابتر. دونك الاراي ليست انستونسيتو خاوي. دابا خصني نعمرو. هانتوما غومبليغ الاراي ليست منين؟ دو لا باز دو دون، بمعنى خصني نعيط لا ميثود ليست. داكور اللي عندي في لا كلاس تريتمون هادي كترد ان كورسور. دابا شنو خصني نعرف؟ خصني نعرف كيفاش نقرا واحد لو كورسور في اندرويد في جافا. داكور دونك انا شنو عملت؟ انا شاك ستار قريتو غادي نحولو لاوبجي، لحقاش هذاك الاوبجي هو اللي غادي ناجوتيه الاراي ليست. دونك باش نقرا كورسور عقل معايا مزيان، كنا في بي اش بي كنعملو وايل السميه ديال الكورسور فلاش فيتش
وكتفيتشي عليه سطر بسطر، وشاك سطر كتستوكيه في ان طابلو. دابا شاك سطر غادي نقراه، غادي نحولو هنا لان اوبجي باش ننزلو في الارراي ليست. دونك شنو كنعملو هنايا؟ السميه ديال الكورسور بوان موف تو فيرست، بمعنى غادي نبوانتي على لا بروميير ليني، بمعنى الا كان الكورسور عامر الا بغيت تقول صافي. دونك اف سميه ديال الكورسور بوان موف تو فيرست دو. داكور. دونك الا جبرتي دي زانفورماسيون غادي تبوكلي على كاع السطوره. واش تفهمنا؟ دونك شنو عملنا هنا؟ دونك دابا باش تقرا واحد، شوف معايا مزيان دابا الا رجعنا لاباز دوني غادي نجبروا بان لو نو هو لا بروميير كولون، لا دات هي لا دوزيام كولون، ولا فوتو هي لا تخوازيام كولون. بمعنى بحيث نكون كنقرا هذا الانديس ديالو شحال زيرو، هذا الانديس ديالو شحال واحد، وهذا الانديس ديالو جوج، ياك؟ دونك ها نتوما شوفوا معايا مزيان. دابا باش بديت كنقرا الكورسور غادي نقراه بالسميه ديال الكورسور بوين جيت سترينغ. دونك بحيث غادي نقول نيو ديستيناسيون كورسور ديستيناسيون بوين جيت سترينغ زيرو، راني كنقرا شنو؟ راني كنقرا لو نو. دونك جيت سترينغ دو واحد شنو كنقرا لا دات صافي. ولا فوتو انتبه معايا مزيان، خصني نقرا السميه ديالها ياك، وهي اللي خصني انطلاقا من السميه خصني نجبر الاي دي ديالها كيما عملنا في الحصه اللي دازت. لانك قلنا هاد لا ميثود جيت دراوابل. دونك لا ميثود جيت ريسور ار بوين دراوابل بوين السميه ما تقدرش تعطي بوين الفاريابل. شنو درنا حنايا؟ دونك ريكوبيرينا الايد دي كامل باش بجيت ريسورسز بوين جيت ايدنتيفاير كورسور ديستينيشن بوين جيت سترينغ ديال جوج. عطيتو هنايا السميه ديال لا فوتو. السميه ديال لا فوتو الانديس ديالها شحال؟ جوج، لان زيرو هو لونو، واحد هو لا دات، وجوج هو لا فوتو. داكور. دونك ها هي السميه ديال لا فوتو، غادي نمشي نريكوبيريها من دراواب صافي في الباكيج اللي هو الباكيج ديالنا. دونك هذا لو ميم لا ميم استيس اللي كنا عملنا في التيب اللي داز باش قرينا من الجيسون. علاش؟ لحقاش هذاك لوبجي راه دراوابل. كون ما كانش دراوابل، كون كان تكست عادي ولا غادي دير عاوتاني هنا كورسور ديستينيشن بوين جيت سترينغ وريكوبيري عادي مثلا. غير هنايا دابا ستوكيت السميه ديالها في لاباز دوني، ما هي راه دراوابل. داكور. دونك انا باش نوصل لواحد الدراوابل خصني واحد الاي دي، وهذاك الاي دي اما نوصل له باش بالار بوين دراوابل بوين السميه ديالها، مي ما نقدرش نعمل بوين الفاريابل، اولا كنريكوبيري بهاد لا ميثود جيت ريسورسز بوين جيت ايدنتيفاير. داكور. هنا السميه ديال لا فوتو دونك غادي تكون لانديس ديالها شحال؟ جوج. لو دوزيام بارامتر دراوابل، تروازيام بارامتر الباكيج. داكور. دونك هاني دابا انستونسيت لوبجي ديستينيشن، ها هو انستونسيتو هذا لو نو وهذا لا دات وهذا الدراوابل. ريكوبيريتو باش بقيت الدراوابل وعطيتو الاي دي ديالو هنايا اللي ريكوبيريتو انطلاقا من السميه ديالو اللي كاينه في الانديس جوج ديال الكورسور. داكور. دابا هاد ديستيناسيون هاد ديست هاد لوبجي هذا اللي انستونسيتو خصني ناجوتيه لاين، خصني ناجوتيه للكوليكسيون ديالي الاراي ليست اللي سميتها اراي ليست ديستينيشن. داكور. ولا كونديسيون خصني طون كو عندي دي زونغيسترمون دونك وايل كورسور ديستينيشن بوين موف تو نيكست. دونك هكا كنقراو واحد الكورسور كنتبلاصاو في الاول وكنبوكليو عليه هنا. فهمنا؟ من بعد ها نتوما ريكوبيريت الريسايكلر فيو ديالي، كرييت الادابتر وعطيتو داك الارراي ليست، وابليكيت الادابتر على الريسايكلر فيو، وابليكيت واحد لو جيستيونير دو بلاسمون، واحد نيو لينيير لايوت مانجر على داك الريسايكلر فيو. داكور. دونك شنو هنايا اللي تبدل؟ هنايا تبدل هادشي. دونك هنا باش الارراي ليست قبيله عمرتها، هانتوما في التي بي اللي داز الارراي ليست عمرناها منين؟ عمرناها من الجيسون، بوكلينا على الجيسون. داكور. دابا بوكلينا على ايش؟ على الكورسور صافي. بوكلينا على الكورسور ديالنا، وشاك اليمون قريتو كان انستونسي هنا، شاك ستار قريتو كان انستونسي واحد لوبجي ديستينيشن هي اللي كان اجوتيها في داك الارراي ليست. داكور. وهكا كنشوفو افيشي ديستيناسيون كما كتلاحظوا. نعاودو نيكزيكوتيوها هنايا، غادي تافيشي لي كاع لي ديستيناسيون اللي عندي.
الكول باك راه عندي هنايا. دونك بما ان هذاك الادابتر ما تبدلش كاع، داكور اللي تبدل وهي كيفاش نعمل الريسايكلر. كيفاش نعمل الراي ليست، لان كيما كنا شفنا في الريسايكلر فيو ضروري خصك تعطيه واحد الراي ليست ديال لي زوبجي. دونك نعاودو، الا كانت عندكم واحد لابليكاسيون غادي تاكسيديو فيها لا باز دوني اس كيو ال لايت، شنو غادي تعمل؟ عقل تكري هاد الشيء، ما كري داتا اكسس، كري تريتمون، عيط لي ميثود ديالك. مي قبل ما تكري الداتا اكسس خصك تكري واحد لا ميثود اللي كترد لك الكونتكست ديال لابليكاسيون. داكور، وما تنساش لو فيشي مانيفيست تزيد واحد لاتريبيو اندرويد نيم لا باليز ابليكيشن اللي كتكتب فيه الباكيج ديالك بوان السميه ديال لا كلاس اللي كريت. داكور.